يا سئس. السلام عليكم ورحمة الله، صباح الخير، كيف حالكم يا أصدقائي؟ إن شاء الله تكونوا بخير. أصدقائي في فيديو اليوم جبنا لكم طريقة تسديدة السواز. هاي التسديدة كثير لاعبين حبوا يتعلموها بس ما عم يلاقوا طريقة واضحة وسهلة لحتى يتعلموها. اليوم جبت لكم الطريقة الواضحة والسهلة لحتى تتعلموها إن شاء الله. ومعنا اليوم الحارس هو صهيب، راح يوقف بالمرمى ويحرس، ومعنا خالد للتجربة. خالد راح أنا أسويها أول شيء وأعلمها لخالد، وراح تشوفوا طريقة كيف راح أعلمها لخالد وتعلموها على نفس الطريقة. يلا بينا يا أصدقاء تابعوا الفيديو، بس قبل ما نبدأ لا تبخلوا علينا بال like واشتراك وفعلوا الجرس حتى نستمر إن شاء الله. كم like بدنا نوصل؟ هيك. لا 100,000 like كثير، أقل بكثير. كم like يا خالد؟ 100 like. 100 like حلو. زيد شوي أنت. بس احنا على الطريق قلنا 200، نحن على الطريق قلنا 200، كان في تحدي. يلا بينا يا أصدقائي نبلش الفيديو. مشاهدة ممتعة. كان معكم أبو صافي من قناة أبو صافي وبس، يلا بينا. طبعا أذن الفجر ورايحين على الصلاة أنا وخلاد. جاهز يا خالد؟ ايه. يا سلام على الروحة، الروحة صلاة الفجر ما أحلاها. ها خالد. طبعا الخطوة الأولى بفيديو اليوم إنه نروح على صلاة الفجر، وهذا هو أهم شيء بحياتنا، الصلاة. حلوة. يا سلام يا سلام عليك. طبعا بتتذكر تسديدة ال knuckle ball وين كانت الضربة؟ كانت الضربة بالقدم، بأي مكان بالقدم؟ يا عيني عليك. ال knuckle ball الطريقة الثانية بالقوة بالعظمة. حلو؟ هلق السواز، السواز بدك تسددها. لا السواز هلق هون بهاي المكان، المكان الأمامي للقدم، هذا هو المكان. هذا هيك تضربها من تحت وبتاخذ هيك. الطابة لازم تلف معك كثير، وهي عم تروح تلف ولفة عكسية من تحت بدك تشوطها، يعني يا عيني عليك. وفي شغلة، جسمك لما رح تشوطها انت بدك تشوطها هذيك الزاوية نفس علمتها على الطاية هيك، يعني عليك نفس ضربة الحرة، بس هاي حتى تروح اقوى. عفوا نفس الرفعة، الرفعة ما بدنا اياها قوية، بدنا اياها تنزل نزول. هاي يعني عليك، هاي جسمك لازم يكون نايم عليها وتضربها من مثل ما حكينا من تحت. وهون في لاعب هناك واقف ايه. هاي تسديدي هلا، شوف تضربها من هون، جسمك تركيه عليها وتجيها بقوة. لف بقوة، بدك تجي هيك وتشوطها، رح تلف هي لفعة حسب طريقة روحة جسمك. يعني اعطيني شوط شوطة، شوف. لفة صعبة، صعبة على الحارس، ما بتوقع، بتفكرها برا لان الطابة راحت لبرا هي. روح. حلوة، بلشت اللفة معك، بس لازم تفهم شغلة كمان خالد، الطابة بدك تعتبرها رايحة برا. اجرك هيك يا صديقي، لازم تكون هيك، عبيها معها، خليها. يلا خالد يلا. يا سلام يا سلام عليك، حلو حارس، حلو يا مبدع، مبدع والله. هات هيك هيك تمام يا اصدقاء، هيك وعبيها هيك وخليها تروح معك. يلا بدك تيجي تروح لرحلة، المهم الجسم يروح معها لهنيك. بعد شوي. شفتوا؟ الحارس راح هيك شوي، الحارس راح هيك كثير، فكرها رايحة، بعدين لحق ورجع لها لان تسديدته كانت ضعيفة. يلا خلينا نحكي. ايوه اجرك هيك، وهاي بتحطها لبرا، هاي القدم المثبتة ثبتها لبرا، تمام؟ واضربها هيك وخليها تروح. تعال روح. ايوه ايوه هيك هيك اجرك، ثبته ثبته ثبته، انا اشرح لك. ثبت الطابة، ثبت، خليني اضرب انا، خليني اضرب، خليني اضرب، بتزيل ثبته من تحت هيك هيك، ثبت. شوف ثبت اجرك هيك هيك هيك. ها ها يلا روح. لا لا بطن بطن بطن. ايوه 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 يا عيني عليك. يا عيني عليك، روح رجع لورا، رجع وشوطها مثل ما حكينا، كل قوتك. يلا جسمك اركيه عليها، يلا. يا سلام، حلوة حلوة، قربت تصير يا وحش. يا وحش يا حارس، حلوة يلا. يا سلام، حلوة حلوة، يا سلام عليك، يا سلام بلشت تصير معك. هات. حلوة، يا سلام يا سلام عليك يا وحش، وحش خالد. ها شفتها؟ مبدئيا يا اصدقائي، مبدئيا يا اصدقائي ندرب بس على اللفة بهالطريقة هذه. خذوا هالطريقة هي يا اصدقائي، تاخذها هيك عكسية، بتاخذها هيك وتضربها، بتخليها تلف هيك، خذها شوي هيك بعدين اضربها مثل ما شرحنا، راح تلف كثير هاي. شفتها؟ خذها هيك وشوفها. اوه اصدقائي، هيك بنكون وصلنا نهاية الفيديو. يعطيكم العافية على المشاهدة. اذا عجبكم الفيديو وعجبكم الشرح لا تبخلوا علينا بال like واشتراك وتفعيل الجرس. اصدقائي بالبداية راح تعاني من هاي التسديده كثير وراح تواجه صعوبة، بس شوي شوي ان شاء الله راح تلاقيها صارت سهلة معك وراح تتقنها ان شاء الله احسن بكثير واحسن منا، صدقني، لان انا صار لي زمان قاطع ما اجت معي بالشكل المطلوب، بس تجي معي بشكل افضل كانت قبل الاصابة. بس ان شاء الله بنرجع من الاصابة، برجع كمان بعطيكم شرح ثاني، جزء ثاني لهاي الشرح لهاي التسديده، راح يكون الجزء الثاني افضل بكثير ان شاء الله. وبس وسلام. طبعا الفيديو اليوم راح يكون تسديده السواز، وشوفوا كيف راح يتقنها خالد. طبعا خالد انت بتعرف هاي تسديده السواز؟ اليوم راح افرجيكم تسديده، راح سددها كم مرة. السواز اول مرة بعرف فيها. اليوم راح تتعلمها ان شاء الله وراح تشوفها، والتسديده حلوة كثير. ومين هذاك عم يصيح؟ كم like بدنا خالد؟ بعد هالتعب وهالبرد اللي عم نيجي فيه، والله كم like بنستاهل؟ متابعينك ما بيحطوا لايكات، 26,000 مشترك ما بيحطوا. اقسم بالله والله العظيم خجلتوني قدام خالد، 26,000 شخص ما بتحطوا لايكات، اكثر شيء عم يتصلون 40 like، وصلنا 200، 200 200، هن 26,000 ما يوصلوا 200؟ لا بيوصلوا اكثر. يلا ماشي. وراح تشوف هذا الفيديو كم تحدي بيني وبينك اذا بيوصلوا. تحدي يا جماعة، تحدي. شاركوها مع كل اصدقائكم، وصلنا 200 like اكثر. نفرجي متابعيني.